ويا خالو سجاد. اقول سجاد وين؟ خالو سجاد وين؟ اخوي كان قد فاهم اخوك، كان انت قد عندك هو واحد. هذا خالو. وينه؟ هذا؟ كان قد فاهم انت؟ سجاد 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 سجاد، اقعد يا خالو ايش بيك؟ واستر علينا، الماسنجر اسود صار واحنا ابتلينا. مو خالو؟ مو خالو؟ مو خالو؟ مو خالو؟ ما خالو. تلقاها طاحت على راسي. سجاد قوم قوم. خالو. بسم الله بسم الله بسم الله. ايش فيك ايش فيك؟ خالو هذا المسخار الصخمك ايش فيك؟ شنو ايش فيك؟ شنو قدامك قرد؟ ايش فيك؟ ولك خالو تلقاها طاحت على راسي. ما تتعبتي؟ ولك نعمتك الاولى وما تتعبتي. ايش فيك؟ اقول له هجم بيتي. هجم بيتي؟ ايه؟ نعم بيتنا. نعم بيتك. صدق خالو انا بيتكم. خالو؟ انا بيتكم. ها؟ صدق انا بيتكم؟ ويا خالو سويت سواء اليوم، زحمت على بنت الجيران وطلعت عندك. زين عندك كيف مسوي هالفيس؟ هذا الفايس سوى لها فيس، حدث لها، سوى لها اسود خالي. هذا الفايس؟ اي انت ما تدري؟ ولك انت الفاي وانا اقول فقير وهاي، ولك طلعت بي كل البيت. انا علمك. زين خالو ما تقدر تمسحه توخره؟ لا خالي بعد ما يمسح هذا. ثبته. هذا وجهك ايش بيه اسود خالي؟ وجهي؟ ايه؟ وين التحديد خالي؟ البرنامج الجري. ايه. ولك هاي انت مسوي الفيس عندك؟ خالو. خالو؟ يا خالو كنت تنكح السبعة. ايه هذا عود خالو الكبير يسحب على بنت الجيران. ابو الفهاوه قوم طفي الاضويه خلينا ننام يلا. والله الباك لايت عوفه. كان حلق اصغر وبوجهك غير اصغر من وجهك شو. لا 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 لح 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 يلا هاي يلا ما يطيح من معود، ما يطيح من عندك هاي الضحك كله لاجل المشاهدين. شوف يلا كافي يلا تعال ابو حنان. ايوه يا سيدي. ها والله الباك لايت عوفه.